جالسين نجرب نظام الزحف اللي ما هو عنده سنابي، تاخذ كاميرا تاخذه على سناب. تعالوا بكتب لكم سنابي تحت NMR نقطة 2500. تعالوا عشان نشوف هو يطلع ولا ما يطلع. ترى جالسين يمشي لحاله ذويبان. نجرب نظام الزحف. شوف اوه لان مزودين اصبر دقيقة. شوفوا ما في احد يسوق. تعالوا سناب.